السلام عليكم، السلام عليكم. Bon، الرعية المراكشي غادي كي يشوف هذا الفيديو غادي اليوم ما يرقدش. نعم، اخر احصائيات او يعني اكتشفوا ان الجزائر هي ثالث اقدم مدينة في افريقيا، تجي قدامها السودان و مصر. يعني كاين واحد الناس مهبلينا. عندك Morocco راها في المركز السابع، 300 سنة، هذا مكان ماشي بزاف. احنا رانا في 2000 عام وما هضرناش يعني قبل الميلاد. تجي نتايا يعني مصر، ما ادراك ما مصر، 3500 سنة قبل الميلاد. ولا ما كذبتونيش غادي نسقسي لكم، ها هو ChatGPT بشحمه ولحمه. ChatGPT تكذبوه نتوما؟ انا دوك نشوفو ودوك نوريكم تاني الحضارات القديمة اللي المروك لا اثر لها في هذا التصنيف. Bon، ها هي القائمة كما راكم تشوفوا، اقدم المدن في افريقيا. ها هو مصر، ثاني مصر، وتجي من موراها الجزائر قسنطينة 300 سنة قبل الميلاد. يعني روح عند ChatGPT وقول له باللي راك تكذب. ربي سيدي، تما مكان. ونزيدو نروحو نشوفو هنا على بالي باللي غادي تحكمهم الغمة والضيقة ويعني بزاف صوالح. هنا يعني راهم دايرين ترتيب أقنعة الشعوب القديمة. هنا كما راكم تشوفوا كاين مصر، هذه ما على باليش كسموها Mésopotamie، نظن العراق، وهذه ما على باليش شاهية. هنا نوميديا، الجزائر، وهنا مصر، الصين، الرومان، الجريك، la Grèce يعني اليونان، هذه نظن مكسيك، هذه مالي، وهذه نظن مكسيكو او نيجيريا ولا كوت ديفوار، وهذه ما على باليش وين. دروك نشوفو على اعظم شخصيات شمال افريقيا القديمة. اليك شحال كاين من شخصية تاع الجزائر؟ واحد، زوج، ما اسمه شوية صغار، نحسبوهم: 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 10، 11، 12، 12، 12، 24 و 12، شحال؟ 36 و 12، او ربي سيدي، 42 وزيدها 12 راها في 50، وين في 60، 60 شخصية يعني تاع أعظم شخصيات في شمال إفريقيا، العملات والحضارات القديمة. أنا راني نشوف ما كانش كاع le Maroc، كاع ما كانش. راه كاين مصر، إثيوبيا، بيرسان، هذه ما على باليش هي، هذه نظن لبنان، هذه العراق، نظن ايران، وهذه اليونان، ال Grec، Grèce، روم، نوميديا العملة تاعها قديمة تاني ايضا، تونس، الصين، هذه تاني نظن هذه اثيوبيا. يعني كاع الدول موجودة. اين هي ال Maroc؟ دروك نروحو نشوفو بقايا الحضارات القديمة. C'est vrai، وراه الحضارة تاع بقايا تاع الحضارة في le Maroc. ها بابا تاع بوزبير، ما وريني في le Maroc شا هي حاجة اللي قديمة عندهم مبنية قبل الميلاد. هنا نشوفوها مصر، نظن هذه تاني اليونان، تاع اليونان هذه، روم، هذه في l'Algérie، هذه نظن في تيبازا، والله اعلم، لا راني غلط، صحوا لي في التعليقات. Mosquée نوميديا، هنا تاني راه كاين، نظن هذه ايران، هذه العراق، هذه ما على باليش وين، وهذه نظن اثيوبيا. اين هي le Maroc؟ ها ساحة الفنا. الناس تهدر بالقرون قبل الميلاد وانتم يعني قلبتوا لنا ريسانكم ريسانا. مملكة ديال 12 قرن، ورا هاد القرون مين راكم تجيبوهم؟ والله العظيم انا نحوس نفهم انا هادو القرون. Mais راهم يجيبوهم parce que قتلونا هبلونا تاع بزاف. ايو 12 قرن، 12 قرن، وانا شتوني نقول لكم مملكة 12 قرن هي ça y est، راكم تامنوني؟ لا، ماشي كيما هكاك، لا لا لا، راجعوا اموراتكم. نظن نتوما يعني ما عندكمش حضارة مثل الدول هذه. اين هي le Maroc؟ ها هي وينه؟ اي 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 اي، هاي وين هنايا. مورا كاين تونس، هادو تاع شمال افريقيا. السودان عندك شحال عندها من شخصية. وهنا شكون هادو؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، يعني تسع شخصيات عندكم، وحنا عندنا 60 شخصية وما هدرناش، يعني بلا اللي راكم خاونينهم. Parce que راكم خاونين بزاف. هذا موقع امريكي، روح عنده وقول له لا راك تكذب. يعني هادو يديروا بحوث ويديروا احصائيات ويديروا، فاهم، هذا ماشي غير هكا كي يدير مقال وينشره كيما نتوما يعني تضلوا تكذبوا في ويكيبيديا. لا، هذا الناس تجتهد، تبحث على المعلومة وتنشرها للعامة باش الناس تستفاد. قادر مقال تشوفه انت بسيط او بحث كيما هذا يكون السيد استغرق فيه واحد العام، عامين، هو يبحث باش يدير لك مقال كيما هذا، يعني مقال محترم. مصر عندها 60 والجزائر عندها 60، تونس ثانية تكون عندها هكا 20، ولا ليبيا، نظن هذه ليبيا، ليبيا تاني عندها واحد 16 ولا 17. Maroc عندكم 6 ولا 7، وما على باليش كون نجو ندقوا في هادو، يعني بالك نلقوهم يعني مسروقين كيما العادة، parce que نتوما حياتكم فوتوها سرقة. خوتي، كان هذا هو الفيديو، وماذا بكم تبارطاجوه le maximum، surtout هادي الأقنعة والشعوب القديمة، وهنايا أعظم شخصيات في شمال إفريقيا، وهنا العملات تاع الحضارات القديمة. هنا عندنا هاي العمولة تاع النوميديا. أين هي العمولة تاعكم تاع اللي نتوما تقولوا لنا احنا حضارة وحنا مليح؟ ورونا كاش monument نتوما عندكم. ساحة الفنا، باب بوزبير، هذا ما عندكم. شاو شا عندكم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ماذا بكم كنتي تبارطاجوه le maximum باش تخليه المعلومة توصل لخوتنا، parce que فاهم كاين اللي جزائريين بزاف راهم مقتنعين باللي c'est vrai مروك قديمة وكذا منا وكذا مليح، وما على بالهمش باللي الجزائر قديمة عليهم بزوج خطرات ولا ثلاثة. تحياتي لكم خوتي والسلام عليكم.